هكا سطورا نظمت في ذكر من تقلد أسمى وسام شرفا بنقل جودا. هم 10 قد أقرأوا هدى ونورا خلدا. هم 10 قد أقرأوا هدى ونورا خلدا. عن نافع وطيبه سل طيبة والمسجدا. وابن كثير قد غدا بمكة معتمدا. وابن العلا بصريهم للعلم صار مقصدا. حاز ابن عامر رفعة ومن دمشق المبتدى. وعاصم بنهجه في أرضنا تفردا. وحمزة زياتهم بكوفة قد سودا. وذو الكسى عليهم مؤدب كم أرشدا. يزيدهم محدث عفى الكرى والمرقدا. يعقوبهم مفوه في قوله قد سددا. مسك الختام خالف للعلم أفنى عسجدا. قراءنا جزيتم فضلا وأجرا سرمدا. خير العباد أنتم ذكى بقول أحمد. أكرم بمن سار على منهاجهم ثم اقتدى. أكرم بمن سار على منهاجهم ثم اقتدى.